كلمة أخيرة، أنا الآن بقول لك ألف مبروك إنك أنهيت هاي الدورة، وشكرا لك إنك كنت جزء منها. الآن صار بإمكانك أنت إنك تسوي جزيرة كاملة لحالك، صرت تقدر تتحكم بالإنارة، تحط blocking volume، تزبط ال landscape، تزبط المواد في الخريطة، صار بإمكانك تسوي شغل كثير حلو. الآن أنا راح أختفي فترة عن اليوتيوب، راح أهتم بالطلاب المشتركين في موقعي arabgamedev.com والطلاب الموجودين كمان على الديسكورد اللي بتواصلوا معي بشكل دوري. وكمان أنا موجود عندي دورة اللي هي دورة المدينة المحتلة، موجود جزء منها على اليوتيوب، عامل عرض عليها 50% خصم لأول 100 مشترك. أتمنى تنضموا لنا وتكونوا مجموعة موجودين معنا على الموقع في ال group الرائع من المبرمجين أو الشباب اللي حابين يتعلموا البرمجة. هيك بقول لكم يعطيكم العافية، مع السلامة، في أمان الله.